السلام عليكم متابعي قناة مزرعتك في بيتك الأوفياء. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع اليوم عن شيء مهم جدا لكل الحيوانات، ويعتبر مضاد حيوي طبيعي وهام جدا لكل الحيوانات، يضاف للماء. وبالنسبة خاصة للحيوانات اللي ما مثل الأرانب والأشياء هذه. وبالنسبة للدجاج ممكن يعطى حب اللي هو الثوم، هام جدا. بالنسبة لبعض نشوفه هنا نضيفه في الماء مثلا. على فكرة الماء لازم يتغير كل يوم، نضيفه لهم في الماء. وأيضا نقوم بإعطائهم. شوفوا انتم الدجاج كيف باش يسعد بأكله. شوف الدجاجات تتصارع لأكله. أيضا السمان، الحمام يستفيد منها في الماء. شوف الدجاج يعني ما شاء الله. تشوفوا ياكل هذه شراها، سواء كان يعني دجاج صغير ولا كبير. الماء الحمام يستفيد منه في الماء. يعني تأخذ رأس ثوم حتى مرة في الأسبوع وتقدم لهم بهذه الطريقة. السمان دائما يريد الخروج. يعني وأيضا في شيء هام جدا تقريبا أعطيه كل 3 أيام، اللي هو البصل، سواء البصل ولا أوراق البصل الأخضر. أيضا يعتبر مضاد حيوي، وقد يجنبك يعني شراء أدوية ومكلفة وباهظة، وحتى خسارة قطيعك لا قدر الله من الأمراض. من الأشياء الملاحظة هامة جدا بالنسبة للأمراض خاصة في الدجاج وشيء، ويعني واستفدت منها بالتجربة. إذا جبت دجاج جديد أو شيء، حاول يكون عندك مكان عزل تعزله لمدة أسبوع 10 أيام. إذا لاحظت عليه يعني صحة جيدة، يعني ما فيش أمراض أو شيء، تقوم بإدخالها مع قطيعك. لأنه مرة جبت يعني دجاجات كانوا يعني صيصان صغيرة ومتوسطة حوالي عمر شهر، وكان فيهم مرض يعني، وتسبوا للأسف في كارثة، نقلوا العدوى، ويعني كانت في يعني أموات عديدة. بالنسبة للدجاج، هذا الدجاج البلدي يسمى بالدجاج البلدي العادي، مثل هذه الدجاجة هذه الصفراء ولا البنية. وهذا دجاج الفيومي، هذا ديك الفيومي أيضا، هذاك ديك الفيومي، وهذاك الديك الثالث الفيومي. هنا عدد الديكة في زيادة ديكة لأنهم في بعضهم للذبح. المفروض هذا من الدجاجات هم 5 دجاجات هنا، وفي 3 دجاجات صغيرة. يعني حتى كان كبروا الصغار 8 دجاجات يكفيهم ديك واحد. المفروض ديك لكل 10 دجاجات. هذا الديك الفحل، وذاك الديك الصغير الذبح، وذاك الديك الذبح. بالنسبة لفرق الدجاجات هذه، دائما في الوزن أكبر من الدجاج الفيومي. الدجاجة البلدية حجمها تلاحظوا أكبر الدجاج الفيومي. لكن مميزات الدجاج الفيومي يبيض البيض نتاعه أكثر على مدار السنة، ومقاوم للأمراض أكثر من الدجاج البلدي. الدجاج البلدي بالنسبة للحم فيه إضافة زيادة لحم. يعني الإنسان يخير إذا كان يحب بس لحم، ويعني لحم وأقل عدد بيض وأقل مقاومة للأمراض، يمشي للدجاج البلدي. إذا كان يحب دجاج يقاوم خاصة تقلبات الحرارة العالية والبرودة الشديدة، كما احنا هنا في المنطقة في المملكة العربية السعودية، يعني الحرارة تصل فوق 45 صيفا في المنطقة اللي احنا فيها، وفي الشتاء
تصل حتى أحيانا في الليل درجة تحت الصفر. هذا دجاج جد مقاوم الفيومي لدرجات الحرارة، وعنده مناعة جيدة جدا، مضاد للأمراض. بالنسبة للدجاج البلدي أيضا مقاوم للأمراض، لكن ليس بنفس مقاومة هذا، ويبيض أيضا جيد في البيض، لكن ليس بنفس كمية البيض اللي بيضها الدجاج الفيومي. الدجاج الفيومي هذا الرمادي، وتنعمل لكم اليوم حلقة عليه على مميزاته، كيف تقوم بتمييز يعني الدجاج الأصلي على الدجاج المهجن. اوكي. هذوما يعني هنا القفص لسه جديد، باش نسوي ان شاء الله اعشاش للحمام، والدجاج باش نسوي له يعني قن دجاج صغير هنا عشان البيض، لان الدجاج اذا ما يحسش بالامان لا يبيض. تنويه: الثوم كان يستخدم كمضاد حيوي طبيعي في العصور القديمة، واستخدم لحد الحرب العالمية الأولى لتطهير جروح الجنود، ويعتبر مضاد حيوي طبيعي بدون آثار جانبية، وجد مفيد للإنسان والحيوان، لذلك لا تهملوا إعطاءه لطيوركم وحيواناتكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.